يا بالماضي اللي راهم حابينك تروح. هذا نحي، هذا هو سبب الخلا. هذا راه مع حداد direct مع العصابة، منير دبيشي ال secrétaire général تاع la fédération، هذا اللي راه يمد في المعلومات لهذوك العصابة اللي راهم يكسروا في الفريق الوطني وجماعه الهداف. هذا ثاني منهم فرقاني، هذا ثاني راه يخرج في المعلومات من la fédération. هذا اوجيد بوعلام خاوتي، هذا اكبر خائن في الفريق الوطني وراهو في ال staff تاع بالماضي. Voilà بالماضي، je t'avais dit la dernière fois. بلال بن دومي، هذا بلال بن دومي ثاني في ال staff، في ال matériel، في كل. هاجر، هذه هاجر حاكمه، هذه هاجر خاوتي حاكمه ال magasin central تاع دالي ابراهيم. رئيس جمهورية تبون راهم يديروا لك في المشاكل. اقسم بالله غير عاود شوف المحيط تاعك. الشباب والرياضة نحيه، اقسم بالله ما يحك ما يسك. الله غالب، هو تاع شؤون دينية. انت كيف انت تمسخر بك عمارة يقول لك فريتها هاي على جال 20 mille euros، على جال 20 mille euros يسالوها قاسما يسالها للعماره. هاوليك هاوليك قعرنا، لازم تحقيق. عمارة بلوزة بشار اللي استقبل، اللي راح جاب قاسمة من المطار، سباق اللي ما قال والو عليها. وروحوا جيبوا، يرحم والديكم يرحم والديكم، روحوا جيبوا حمار، الله ربي يطلق سراحه. روحوا جيبوا حمار رئيس الوفاق السطيف السابق، روحوا جيبوا حمار وقولوا له يقول لكم la vérité jusqu'à la dernière minute. على بالي شكون اللي خانك يا تبون، على بالي باللي السيد اختو ما عارف واش تخدم، apparemment واصله جات بوعلام بوعلام ال conseiller تاعك، بوعلام بوعلام conseiller تاع رئيس الجمهورية هو اللي تبنى عمارة. دوكا تحملوا المسؤولية، حبيتوا تحصلوها في علام وراهي خلوطه بيناتكم. تاع امير ديزاد 106 قال لك ال DRS حبوا يقتلوني. يا السيد سمير نعرفه من عين بنيان، يا ودي سمير من عين بنيان كان garde corps تاعك كنت تخلصوا. حكيت معاه هنا في تلاقينا في la République درنا manifestation في الحراك.